موسيقى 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 عالاغلب كلكم بتعرفوا انه نضيف ED إلى الفعل النظامي لتشكيل صيغة الماضي منهم مثل worked fixed fixed loved loved عندي سؤال للكم هل ممكن انه نضيف ED إلى اسم؟ مستحيل صح؟ إلى أموم مستحيل ممكن فينو نضيف ED إلى اسماء body parts اسماء أعضاء الجسد مثل eye, nose, arm إلى آخره وذلك لتشكيل ما يسمى بصفة مركبة من هذا الاسم مع الادجيبتف سوا بنربط بين آتهم ب hyphen يلي هي شحطة صغيرة بين هدول الكلمتين وبذلك بيكون صار عنا نحن ما يسمى ب compound adjective أو الصفة المراكبة خليني أعطي مثال لأن أمثلة أكتر شي بتوضح يعني adjective خلينا نقول green و رح أحكي عن eye أوكي؟ سو بقول green eyed green eyed يعني إذا بدي أقول الولد أبعيون خضرة بقول the green eyed child و نفس الشي مع باقي أعضاء الجسد يعني مثلا بقول left handed يعني شخص يستخدم الأعصر يستخدم اليد اليسرى أو مثلا بقول long nosed man رجل ذو أنف طويل أو dark haired girl فتاة ذات شعر ذاكن وهيك مع باقي أعضاء الجسد يعني إذا بدي أقول عن حدا أنه شخص طيب القلب طيب القلب بقول good hearted good adjective hearted she's a good hearted woman و إذا بدي أقول عن حدا أنه رضو عقلية منفتحة بقول open minded open minded مثلا he is an open minded gentleman so next time لما بتسمعوا حدا عم يقول فلان كتير open mind اللولو it's open minded يا عزيزي لأني أنا شخصيا كتير بسمع على هايدي يكونوا عم يقولوا هو أو هي كتير open mind حتى بالإزاعات can you imagine هيدا هو كان درس اليوم 100 100 see you next time bye bye